सबसे औला वाला हमारा नबी, सबसे औला वाला। हुस्न खाता है जिसके नमक की कसम, हुस्न खाता है जिसके नमक की कसम, वो मनी है दिलारा हमारा नबी, वो मनी है दिलारा हमारा नबी। सबसे औला वाला हमारा नबी, सबसे औला वाला। जिक्र सब फीके जब तक न मज़कूर हो, जिक्र सब फीके जब तक न मज़कूर हो, नमकी हुस्न वाला हमारा नबी, नमकी हुस्न वाला हमारा नबी। أيها السادة، مع كلمة لريحانة الشام في جمهورية باكستان الإسلامية مع فضيلة الشيخ عامر أخلاق شامي صديقي، رئيس وفود علماء وطلاب جمهورية باكستان الإسلامية إلى بلاد الشام، فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان، والصلاة والسلام على من أنزل عليه القرآن، سيد العوالم والأكوان، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وطبيبنا وقائدنا إلى الجنان، وعلى آله وأصحابه أفضل الصلاة وأتم السلام. وبعد، باسم فضيلة الشيخ أحمد محمد عدنان أفيوني حفظه الله تعالى، أصحاب الفضيلة العلماء الأجلة والمشايخ الكرام والإخوة الطلبة الأعزة، إنه ليوم عظيم مبارك أن نلتقي في هذه الرحاب الطاهرة في أرض الأنبياء دمشق الشام، التي باركها الله وباركها رسول الله صلى الله عليه وسلم، ودعا لها بالخير والبركة، فقال: اللهم بارك لنا في شامنا. وإنه لشرف عظيم أن يوفق أبناؤنا لطلب العلم في هذه الأرض المباركة، فهي مؤل العلم ومركز الأشعاع الحضاري منذ قرون. وأعظم ما ينبغي أن تحرصوا عليه هنا هو تعلم اللغة العربية نطقا صحيحا وكتابة سليمة وخطابا بليغا، فهي مفتاح العلوم ولسان القرآن والسنة. ثم المواظبة على حفظ كتاب الله وتلاوته بأحكام التجويد، فالناس قد أجمعوا على أن أهل الشام هم من أبرع الناس أداء للقرآن وتجويده. كما ينبغي لكم العناية بتزكية النفس وتطهير القلوب، وهو ركن أساس في بناء الداعية والعالم. وقد وفق الله هذا المركز المبارك إلى العناية بهذا الجانب من خلال المجالس الروحية والدروس التربوية التي يشرف عليها فضيلة الشيخ أحمد أفيوني حفظه الله، ومعها سائر العلوم الشرعية النافعة. أيها الخريجون الكرام، إنكم اليوم تقفون على أعتاب مرحلة جديدة
بعد أن قضيتم 3 سنين في هذا الصرح العلمي المبارك، تلقيتم فيه العلم والتربية والتزكية، وإن الواجب عليكم أن تعاهدوا أساتذتكم ومشايخكم أن تسيروا على خطى أسلافنا العظام الذين رفعوا راية الإسلام بعزائمهم العالية وأخلاقهم العظيمة، وأن تكونوا دعاة صادقين تنشرون نور الإيمان في ربوع الأرض، وتثبتون للعالم كله أن الإسلام دين علم ورحمة وعدل. ولا يفوتنا في هذا المقام أن نتوجه بخالص الشكر والامتنان إلى أساتذتنا الكرام ومشايخنا الأفاضل، وعلى رأسهم المدير العام فضيلة الشيخ أحمد محمد عدنان الأفيوني حفظه الله، ثم إلى الآباء والأمهات الذين كانوا السبب الأول في وصولكم إلى هذه المكانة، فبفضلهم جميعا تنالون اليوم هذه الدرجة العلمية الرفيعة التي هي في حقيقتها شهادة طريق إلى الجنة. نسأل الله أن يجعل علمكم نافعا وعملكم صالحا ورسالتكم خالصة لوجهه الكريم، وأن يبارك في خطاكم وينفع بكم الأمة ويرفع بكم راية الإسلام عالية خفاقة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.